السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بأفضل حال وصحة وسلامة، وحلقة جديدة وتفسير جديد. هنتكلم إن شاء الله النهاردة عن رؤية قبر شخص حي في المنام بجميع التفاصيل بتاعته للعزباء، وشخص أعرفه في المنام، وقبر الأب الحي في المنام معناه إيه، وحلم البكاء على القبر شخص حي في المنام، رؤية قبر الأخ الحي في المنام، القبر المفتوح في المنام، أيضا القبر الفارغ. كل ده هنعرفه في حلقة النهاردة. فياريت تذكرة بس لو أول مرة تابعنا في القناة ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتوصلك كل جديد، ونبدأ ونقول بسم الله وعلى بركة الله نبدأ حلقة النهاردة. خلينا ناخد الاختصارات سريعة برضو عشان الناس ما تتوهش في الحلقة كلها، وأنا هسيب لك فواصل أسفل الفيديو. تفسير قبر الشخص حي مفتوح في المنام بيدل على قدوم الخير والرزق والمال الكتير لصاحبه. أما رؤية العزباء قبر شخص مفتوح في المنام وهو حي بيدل على سماع أخبار سعيدة إن شاء الله. رؤية قبر شخص بعرفه في المنام بتشير على التقرب من الله واتباع طريق الهدى إن شاء الله. رؤية زيارة قبر شخص بعرفه وهو ميت بيدل اللي هو هيسمع أخبار سارة إن شاء الله صاحب الحلم. أما تفسير رؤية القبر المفتوح في المنام بيدل على الفساد والظلم اللي بيعاني منه صاحب الحلم، والله أعلى وأعلم. أما تفسير رؤية قبر الأب الحي في المنام بترمز على علامة الوصل لأعلى المراتب إن شاء الله. رؤية قبر محفور وكان فارغ في المنام بترمز على تعرض صاحب الحلم لمصائب كبيرة، والله أعلى وأعلم. بعد كده معانا وهو تفسير رؤية قبر شخص حي في المنام. رؤية قبر شخص حي في المنام مفتوح في المنام بتدل على قدوم الخير والرزق والمال الكتير لصاحب الحلم. أما عندما يرى صاحب الحلم قبر شخص بيعرفه وخرج الشخص مبتسم ليه في المنام بتشير على البركة لصاحب الحلم إن شاء الله. بينما أيضا بترمز لصاحب الحلم اللي هو بيبني قبر في الحي في المنام لشخص حي في المنام اللي هو هيبدأ حياة جديدة إن شاء الله وسعيدة بإذن الله. رؤية قبر شخص حي في المنام أيضا بتدل على الابتعاد عن الذنوب والأعمال المحرمة لصاحب الحلم، والله أعلى وأعلم. أما في حالة رؤية إن هو بيقوم بدفن شخص حي في القبر ترمز إلى للحكم العادل، والله أعلى وأعلم. أما من رأى في منامه إن هو بيقرأ الفاتحة على شخص قبر حي في المنام بترمز لزوال الهم والمشاكل وهيعيش حياة كويسة بإذن الله. بعد كده معانا رؤية قبر شخص حي في المنام العزباء. رؤية الفتاة العزباء في قبر شخص حي في منامها بتدل على سماع أخبار سارة وسعيدة هتفرح بيها إن شاء الله. أما عن رؤية إنها بتبكي بشدة على قبر حي في المنام بتشير على حبها الشديد لهذا الشخص، والله أعلى وأعلم. أما من ترى في منامها إنها بتصرخ بصوت عالي على القبر بترمز على علاقة فاشلة، والله أعلى وأعلم. بينما بترمز رؤية شخص حي في المنام إن الشخص ده سوف يتوفى قريبا، والله أعلى وأعلم. أما في حالة رؤية إنها بتمشي فوق المقابر أو القبر فالرؤية دي بتدل على تأخر زواجها لفترة، وإن شاء الله هتتجوز بإذن الله. وكمان بتدل تلك الرؤية على في المنام العزباء الطالبة على رسوبها في الامتحانات أو هتسقط أو العمل بتاعها هيفشل، والله أعلى وأعلم. بعد كده معانا رؤية قبر شخص أعرفه في المنام. إذا رأى صاحب الحلم شخص بيعرفه في المنام بتشير على تقربه من الله واتباع طريق الهدى بإذن الله. أما في حالة رؤية القبر الأبيض في المنام بيرمز على الفرقة والموت، والله أعلم. عندما يشاهد صاحب الحلم قبر مفتوح في منامه بتاعنا اللي هو هيصيب بالهم والمشاكل بس هتعدي إن شاء الله على طول. أما من يرى في منامه القبر فعلامة على خسارة الوظيفة أو المال أو التجارة أو الفشل والعلاقات، والله أعلم. بينما بترمز رؤية زيارة قبر شخص بيعرف ميت في المنام اللي هو هيسمع أخبار سيدة وسعيدة إن شاء الله. رؤية قبر شخص أعرفه حي في المنام بتدل على الخير والبركة الكتيرة لصاحب الحلم. بعد كده معانا وهو رؤية قبر الأب الحي في المنام. من يرى في منامه قبر الأب الحي في المنام بتدل إن صاحب الحلم ده بر بوالديه، والله أعلى وأعلم. أما في حالة صاحب الحلم وقبر والده الحي إشارة لضرورة الاهتمام بأمور الأب. وبينما بترمز الرؤية دي أو الوقوف أمام قبر الأب الحي لزوال الهم والمشاكل والأحزان والمشاكل إن شاء الله. وبترمز أيضا للرؤية دي لتخطي المشاكل والصعوبات اللي كان بتواجه صاحب الحلم الفترة اللي فاتت. أما عندما يرى صاحب الحلم إنه بيزور قبر والده الحي بتدل على أداء العبادات والطاعة والطريق الهدى إن شاء الله. رؤية قبر الأب الحي في المنام أيضا بتدل على الوصول لأعلى مرتبة بإذن الله. بعد كده معانا وهو تفسير حلم البكاء على قبر شخص حي. رؤية البكاء على قبر شخص حي بتدل على أحداث وأخبار سعيدة بإذن الله. بينما بترمز أيضا على الشخص الحزين في المنام اللي هو بيبكي على القبر الحي
على الفرح القريب ان شاء الله. وكمان بتدل الرؤية دي على قدوم الخير والرزق الواسع والمال الكتير باذن الله. اما البكاء بصوت عالي على القبر، على صاحب القبر في المنام، بتدل على اخبار سيئة ومصائب والله اعلى واعلم. وبيقول ابن سيرين ان رؤية البكاء بدون صوت في المنام بتدل على انتهاء المشاكل كلها وهيعيش حياة كويسة باذن الله. بعد كده معانا وهو رؤية قبر الاخ الحي في المنام. رؤية الفتاة العزباء قبر اخوها الحي في منامها بتدل على دخول علاقة عاطفية بس هتفشل، فعليها الحذر الفترة دي. اما للمرأة المتزوجة رؤية قبر اخوها الحي تبقى اشارة على الخلافات الزوجية. اما بالنسبة للحامل بتبشر على ولادة هتبقى صعبة شوية بس هتقوم بسلامة وخير ان شاء الله. وكمان بتدل الحلم ده بتدل على كثير المشاكل والصعوبات لصاحب الحلم، بينما بترمز للراجل ان اخته الميتة في المنام بترمز على الخير والبركة والمال الكتير. اما بالنسبة للارملة او المطلقة بتدل على الفرح والسرور، وهي علامة على استقرار وحياة جديدة ان شاء الله. بعد كده معانا وهو القبر المفتوح في المنام. رؤية القبر المفتوح في المنام بتدل على الهم والمصائب والأحزان والمشاكل لصاحب الحلم والله أعلى وأعلم. وكمان بيشير الرؤية دي على المتاعب والأخبار السيئة والله أعلى وأعلم. أما بيقول ابن سيرين إن القبر المفتوح بيدل على الفساد والظلم اللي بيعاني منه صاحب الحلم، وأيضا بيدل على الفقر والمشاكل والحروب، كوارث غير طبيعية مثل السيول والفيضانات والأزمات المالية والله أعلم. آخر حاجة معانا هو رؤية القبر فارغ في المنام. القبر الفارغ في المنام بيدل على إشارة إلى إخفاء بعض الأسرار اللي مخبيها صاحب الحلم، بينما ترمز رؤية القبر محفور وكان فارغ لتعرض صاحب الحلم إلى مصائب كبيرة والله أعلى وأعلم. وبيدل أيضا دليل على اقترابه من الله والطاعة بإذن الله، عندما يرى الرجل أنه بينتش في القبور أو بيلعب في القبور دليل على الأفعال المحرمة، فعليه العودة والرجوع إلى الطاعة والله أعلى وأعلم. كل ده كان تفسير النهارده. يا ريت لو عجبك حلقه النهارده ما تنساش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس لكل جديد، وما تنساش لايك منك. ولو عندك حلم وحابب تحصل على تفسيره اكتبوا لنا في التعليقات تحت، وان شاء الله هنبحث على تفسيره ونعمل حلقه في اقرب وقت ممكن. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.